سلام، ça va؟ بخير؟ كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نكون ان شاء الله في restaurant غليش اللي كاينه في قنيطره. تنتمنى صراحة نشوفكم، وانا عارفه بلي البنات دابا راه خدامين، اللي تتقرا، كل وحده وشنو، ولكن الا شفتكم غادي نكون فرحانة بزاف بزاف. وبنات قنيطره عزازين عليا، بنات بلادي. المهم تنحس بحال كاين داك ال feeling بيناتنا ولا داكشي دايز وصافي. المهم يلا، انا دابا غادي نشد الطريق شي ساعتين بحال هكاك، مع ديك جوية 12 نقدر نكون كاينه، لحقاش بغيت نمشي بشويه، لحقاش دابا الحد كانت في قنيطره وخلص واحد المخالفه، واليوم حالفه ما نخلص شي مخالفه. المهم يلا. يلا دخلت دابا فيسبوك وطلعت لي la publication. خاصك، ما عرفتش كي غندير، المهم نحاول نصيفط لك le lien باش تدخلي تشوفي les commentaires. البنات، شفتوا story اللي قبل؟ هذاك story اللي قبل شي وحده قالت بلا انا كنت خارجه وهي جات سلمت عليا وانا حاسه براسي وهذا وهذا. شوفوا، انا راه مولفاش نجاوب، ولكن صراحة ما عجبنيش الحال، لحقاش بعدا هادشي اللي قالت هاد السيدة هادي انا متاكدة ما كاينش. كون كان بصح ما غاديش نقدر كاع نقول وقيله ولا شي حاجه، ولكن انا متاكدة ما كاينش. من النهار اللي انا وليت معروفة ولا بديت هادشي وهادشي كامل، تكون خارجه شي بلاصة تنشوف شي وحده تشوف فيا، تنبقى نشوف فيها وتنضحك معاها، نشوفها تنبتسم ليها وداكشي كامل. والا كانت شي وحده غادي تسلم عليا تنمشي نوقف نسلم عليها تنحس براسي وتنتحنى، ما تنبقاش واقفة هكا، تنتحنى، تنحشم وتندوب في حوايج وتنبقى نضحك. منين تنواقفه معانا تنضحك هكا، حتى فاش تنبغي نمشي تنجمع فمي هنا الضحكة تيضرني حن. شوفوا، انا متاكدة هاد الهضرة اللي قالت ديك السيدة ما كايناش. يا اما هي دابا باغا دير التفاعل شويه، تفاعلوا معاها في ال groupe ديالها، في ال groupe ديالهم وداكشي كامل. وانا والله ما قريت les commentaires ديال البنات، ولكن انا اللي عارفه بلي هاد الهضرة هادي مستحيل تكون. وانا والله العظيم نقدر نكون بعض المرات ما مقاده لا شعري لا والو، وتنقول بصح داك النهار مثلا نصور شي يومين ولا 3 ايام، تنكون انا حالتي ودايره غير شفنجه وداكشي كامل، راكم عادي. والله الا تتوقفني شي بنيته ولا شي maman ولا شي حاجة بحال هكا وتقول لي تنبغيك وتوجا وتنحسبك بحال بنتي وداكشي كامل، وتتعنقني وتنعنقها، ما كاين زعما كلشي مع كلشي. عمري شي مرة خرج زعما. جاتني appel، قطعت لي story. المهم شوف، الله يهدي ما خلق الله. زعما هاد لي هذا تيتسمى بالنسبة ليا باطل، لقاش والله الا باطل. ولكن ما عرفتش دابا هي شنو باغا دابا، شو هي شنو دارت ولا شنو، ولا ما نعرف، باغا شوية تفاعل في ال post ديالها ولا قال شنو ندير، شفت الدوجه دايزه من قدامي اجي ندير شي حاجه، شفت غير دايزه وقيله ما عرفت شنو بغات. شوف والله، زعما الدنيا هادي توقع منها الواحد اي حاجه، هادشي اللي كاين نقدر نقول. ونضادر نسيتهم، عرفتي جاية عماتني الشمس، كنت نسيتهم في واحد ال tournage. خصني دابا فين دابا غادي ترجعي غادي يهضروا معاه. المهم نخليها على الله وصافي. يلا البنات، انا وصلت، كاينه في غوليش. عرفتي غوليش راه restaurant ديال طاطا، عائلة ديال les restaurants داكشي كامل. ها انتوما، شيماء هذه بنت خالتي تتشبه ليا شيماء، تيقولوا كلشي تيجي يقول لي تتشبه الدوجه. قالت لك تكوني مثلا في ديك المرة كنتي في اسواق السلام ولا شنو؟ شنو قال لي؟ واش انت بنت خالد دوجه تتشبهي ليها؟ ما عرفتش، في الضحكة. بزاف تيقولها لي. خصنا دابا نديرو شي تصويره ونشوفوا التصويره كيفاش غادي نبانو مع بعضياتنا. المهم شوفوا، انا دابا يلاه غادي نفطر. قلت اليوم غادي نجي عند طاطا ال resto، ما غنفطرش كاع في مرة حتى نفطروا عندها. ما اختاريتش الفطور، شيماء اللي اختارته اليوم. شوفوا الفطور ديالهم البنات، شوفوا ها الفطور اللي خديت. خديت le norvégien. انا اصلا عارفه الفطور ديالهم زوين، جيت على قبل باش نفطر. شو والله الا تشهيت هذا، ولكن حشمت ناكل منه، مع بحال شي طابلو ولا شي حاجة صافي. والبلبوله زوينه، ما بغيتش ناكل منها بزاف باش يلاه نكمل هذا ال plat هذا كامل. شوفوا صوت هادي الخبز ديال الطوست، فيه l'avocat وال saumon وفيه بيضة بحال هكا وفخوماج، ودابا غندير فيه شوية زيت من الفوق، تيجي واعر. ديما تناخذ le norvégien باش نصاوب بحال هكذا. طاطا تتفرج في راسها في story. البنات، والله طلعت على قبلكم باش نوريكم اللبسه. تنقرا دابا، جالسة تنقرا في les messages وداكشي ديالكم، ولقيتكم قلتوا لي زعما على اللبسه. هانتوما شوفوا البيض ديالها كيفاش تيجي، وتيجي محترم. شوفوا من اللور، شفتوا؟ تيجي زوين بزاف بزاف. وشوفوا البنات اللي قالوا لي زعما راه لبستي الابيض غادي بيكون زعما غادي يكون تيبين، راه نهائيا ما تيبينش في مره. هو تيتيري ولكن ما تيبينش. بصح انا كنت خايفة من هذه القضيه. شكرا بزاف بزاف. وشوفوا بنات قنيطره، انا تنتسناكم في غاليش. انا نبقى من هنا حتى العشيه، نبقى جالسة مع العائلة وداكشي كامل. تنبغيكم بزاف بزاف. البنات، شوفوا، لا بغيتو تجيو خذوا في les salades، كاين هاد salade غوليش فيها كل شيء بالنسبة للناس اللي تيديروا la salle وداكشي كامل. فيها الروز، فيها ال mangue، فيها الاناناس، فيها الدجاج crispy، فيها الكروفيت، فيها الخضره، فيها ال dessert، فيها كلشي. زوينه. هادو الناس ديال la salle تعجبهم بزاف. البنات، شوفوا، فاش تجيو، هذا راه ما كاينش في la carte. شوفوا هذا، ولكن قولوا لي ساندويتش غزلان، ديال طرا غزلان. هذا الساندويتش هذا عطاتني منه، واعر هذا الساندويتش هذا، خاطر بزاف، ذوقاتني منه. فاش تجيو، واخا ما كاينش في la carte، قولوا لي شوفوا ساندويتش غزلان، خاطر. انا جالسة في ال resto ديال طاطا، هي تجي عندي هاد البنيته هادي، جات عندي هي وماماها وختها. والله حتى فرحت بزاف بزاف بزاف. بزاف بزاف. انا اكثر، والله الا انا اكثر. سمعت شغلي جيت نشوف هاد البنيته على الزينه، ما شاء الله عليها. والله راه المباشرة ماشي هي التليفون، ما شاء الله عليها. مرحبا بهم، والله الا شرفوني الله يطول لي وفرحوني. عمرك، هي شرف كبير. وهاد حبيبتي. الزوينة هادي فرحاتني بزاف بزاف.